Oui، السلام عليكم، عبدو ديزاد دوتش يحييكم من المانيا. كالعادة راكم تشوفوا رانا في بودنزي، البحيرة الالمانية، اكبر بحيرة في اوروبا. هاي لك اكبر بحيرة في اوروبا، يا سلام. ورانا في البابور، هاي لك الناس راهي تعوم الخلوي. اكبر بحيرة في المانيا يعيطوا لها بودنزي، بحيرة الارض. وهذوك الجبال الألب، دوك نزيدو ندناو شوية. Schon Cafeteria hier. Ja, Eis. Da kaufst du Ja, auf jeden Fall. Strona. Da oben. Ja, nicht mal die Leute da. Aha, ja klar, 9 Euro. Guck mal. Diese genau war in Füßen. Erinnerst du dich? Ja. Stadteis. Ja. Da gibt bestimmt genug. Guck mal. Ja, jetzt geht Bayern. Guck mal, ein Ticket im Kaffeehaus. Das ist ja tausende Bienen überall. Unglaublich, die Palme bei uns gibt genug. Echt? Ja, nur die Palmen bei uns. Man will ja nicht. In Autobahn gibt Palmen. Stell dir vor. Das gibt's nur in Algerien. Das klingt Macht mir Spaß. Jetzt schön das erleben. Ah, hier gut zum Schwimmen. Ja, das stimmt. Hier stimmt. Das Verbrennen halt hier. Ich bin schon hier rot, Schatz, guck. Das Egal. weiß ich. Meine Mutter sagt besser, das brennt. دوكا ندخلوا وين القرية، يعني المدينة القديمة تاع بودنزي. هذه هي المدينة القديمة، لينداو يعيطوا لها لينداو. وانا نحب الديار القدم تاع الالمان هادوك، يعني البنيان القديم. هذه هي المدينة القديمة، شوفوا كيفاش شابة. هنا تقدر تفطر، تقدر تاكل la crème، تقدر تدور تشري حوايج. حتى البوس ويمشي هنا في وسط المدينة البوس، والله غير هاوليك. واش هادي الشريطة شغل تاع الهندي يدير بك دورة. Eis aus Biomilch. اوكي نهضر بيها. Wie viele Kugeln? Zwei, drei. Welche? هذا تقدر كيما نقولوا تشدو زوج ولا 3 اورو تركب فيه، يحوس بك كاع يتيك القرية القديمة هذه، ها يدور بك كاع القرية هذيك اللي tourisme السياحة. شوفوا القهاوي القدم تاع بكري 1900 1888 مكتوبة. ها كاين 1700، هاي هنا لا تقرا، هاي تبان 1799 1833. شوفوا بنيان تاع 1700. والقهوة هذيك مازالها، شوف كيفاش دايرة. يجوز قهوة ياكلوا la crème. نضربوا طلة صغيرة لداخل برك نشوفوا كيفاش دايرة لداخل. ها كيفاش دايرة لداخل، ما تفهم والو. في كل زنقة طلع البحيرة، هاي ليك في كل زنقة. شوف شو راك في ال port هنا، la pêcherie. شوف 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 شوف. Was war das? كيفاش يزينوا الحالة بالنوار، يعرفوا يبنوا الخضورية، النوار والماء، تسمى سبحان الله شو راك في جنة. يشبحوا لك الحالة، الماء تاع الواد ويصفيوه هنايا. بلاد نقية، شعب نقي، شعب مربي. اوب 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 طلع على البحيرة هذه هنا، هاي وبعد تزيد تمشي هنايا، هنا اللي حب يدور، ومن بعد تزيد تمشي هنايا طرف البحيرة، من بعد تزيد تدخل الزنيقة على القرية من هاد المدينة هذه ولا شي. الناس راهي عايشه خلوي. منا تبان لكم مليح المدينة هذه اللي قلت لكم عليها في البداية، لينداو اللي فيها اكبر بحيرة في اوروبا. وهذه البحيرة هذه جاية كي البحر، كي شغل البحر والله العظيم يا خوتي. القرية تبان منها من الفوق، هاي لك. Das ist schon aussieht von hier. هاي لك. وهنا تانيك الناس تحب تمشي هنايا من تحت. هاي لك المدينة كنت تشوفوا من الفوق تبان. ودوك ندخلوا شوية هنا القرية هادية في هاد البولفار هدايا. هذا بولفار شباب تاع ال shopping و les restaurants والقهاوي. نحطو دروج ونروحو للقرية هذه. Dankeschön. Und bei der Größe hat sie gut Mal als Flipflops. شوفوا الطريق اللي باش تروح للياخت ولا للبوطيات ولا هادوما الفلايك ولا سموهم كيما تحبوا. شوفوا كيفاش نقية، شوفوا هاي الدخلة تاعها كيفاش مخادمينها، خادمينها نقية. Ich habe nichts gedacht, dass das so große Stadt. Finanzamt. Finanzamt. Ja. Geld zocken. Geld zocken. Aber. Wow, guck dir mal das an. Das muss ich nicht filmieren. Besser nicht. Ich muss ein bisschen putzen, Alter. هنا تبدا هذه هي الدخلة تاع البولفار، ويبيعوا كاع يتيك les souvenirs اللي حاب يشري. راكو تشوفوه جاي شغل كي دلالة. هنا في الصيف حاجة واعرة بزاف، حاجة واعرة. كل واحد يبيع التقاليد ولا les traditions كما يقولوا، كل واحد واش يبيع. هاكو تشوفوا بعينيكم خوتي، نخلي لكم التعليقات. شوفوا كيف مشي محيلها بالنوار. شوف شوف Nein, das ist zu teuer. Wow, das Wasser hier ist richtig sauber. Guck mal, diese Tanks. Da ist Steine da oben, nichts dieses. Und kannst du da oben auch. Aber da darfst du. Doch, Leute, viel. Guck mal oben. Und vom oben sieht gut aus. البابور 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 هي البابور يا mon amour، خرجني من la misère. او قلع، قلع يا بابور قلع. ربك تحويسه. هذه هي المدينة الشابة، شوفوا هاي لك. غنكملوا طريقنا. الحية هنايا راهي هاي حركة دايرة حالها. Rapunzel, lass dein Haar runter. Guck mal. Rapunzel, das ist eine Geschichte. Ich muss schauen mal YouTube schauen. Ich kenne Rapunzel. Du kennst nicht, glaube ich. Ich will auch ein Schiff. Tschüss. هذه هي أكبر بحيرة في أوروبا، لينداو بودنسي، يعني بحيرة الأرض في مدينة لينداو. هالك ما تخلاش. هام les hôtels هنايا، هام les hôtels، كاع les hôtels اللي حاب يجي هنايا يجوز vacances تاعو يعني ما راحش يندم. ها مشبحين لك الحاله انت كوبيا دايرك النخل ولا النخلة، نخله تاع البلاد. تشوفوا Sehr schön. Gott, das ist so alte Geschichte hier. Ja, auf jeden Fall. يصوركم شوية تصاور هنا تاع اللي حاطين هنا تصاور تاع بكري، تصاور تاع بكري هام ليك. ها يعني كيفاش كانت بكري الحالة، هكذا كانت. دايرينهم هنايا ودايرك هذوما، وهادو كاع التصاور دايرهم تاع بكري هنا محطوطين. شوفوا كيفاش كانت بكري في التصاور. هاي لك كيفاش كانت بكري في التصاور. شوفوا هذه هي 1935، 1937، 1935. وشوفوا تاع الصح كيفاش. هاي لك دوك حقيقية، هي هذه. Ми в Австрії таку саму. فيها قاعدة خلوية والله يا خوتي، الهواء نقي، الحال شباب. الاغلب يجوا من سويسرا، parce que سويسرا ماشي بعيده. كنت تشوفوا ال matricule تاع la Suisse هذايا اللي فيه الزائد plus، وهذا LI هذه كيما المرسيدس سما لينداو، هذه المدينة هذه تاع الالمان. Josef eine Ehre, dir Ihnen die Hand. Manchmal jetzt ja gestern ja auch schon irgendwie, aber gestern hatte ich einfach auch. Aber ich weiß nicht, wo man die Karten kauft. Direkt dort beim Schiff oder? Im Castle. Ja. Wie groß ist das Restaurant? Wow. Unglaublich. ممكن هذا أكبر مطعم أنا شفتو خوتي. شوفوا شحال كاين من كرسي. شوفوا ال restaurant هذه شحال كبيرة. دوك نبداوها من هنايا. شوفوا تبدا منا وما تخلاش حتى شوفوا قد منها. Ja. Aber echt. وتزيد تروح من دون نهاية. ها شوفوا ما تخلاش قاعدتك، تبقى غير تمشي نهار كامل. إيه قسما بالله. والماء صافي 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 مرايا. شوفوها بعينيكم، شوفوا الحجر يبان صافي صافي. سما للعوم يقدروا الناس تعوم هنا، بصح كي تكون الحالة، كي تكون سخونة الحالة واحد يقدر يعوم. فيها نظره خلويه. نتمناوها ان شاء الله لكل واحد زوال ان شاء الله يا ربي يجي يزورها هنا. نتمناوها ان شاء الله، نتمنى من قلبي. نحب الزواوله، انا نموت على الزواوله. هيا دوكا راح نطلعوا لهاد المنارة هادي، راكو تشوفوا فيها الفوق. هادي المنارة نطلعوا نشوفوا من الفوق كيفاش يعني النظرة راح تكون، باينة بلي راح تكون نظره قوية. وهذا يكريوه، هذا تاع ال tourisme، يعني اي واحد يخلص 20 اورو ويدور بك واحد الساعة كاع البحيرة هادي يدور بك. راكو تشوفوا هنا. هاي هيك. هنا تخلص شحال؟ كيفين؟ Ja. 80 سنتيم تخلص، 80 سنتيم. راكو تشوفوا هنا ال guichet، شوفوا الدروج تاع بكري كيفاش داير، وهذا كاع راح نطلعوه المنارة. راكو تشوفوا ونشوفوا من الفوق كيفاش تبان. Darf ich? Darf ich nach oben? Ja, rennen. Dankeschön. هذا الدروج راح نطلعوه. اوه تاع الحطب تاع بكري مازالوا. كنت تشوفوا هنا زوج عباد ما يكفوش، تسمى واش حاب يقول، كي تكون واحد طالع وواحد حابط يستناو هنايا. كنت تشوفوا هنا يستناو. هاي لي. Ja, dankeschön. مضيقة الحالة هنايا، مانيش عارف أنا من 1700 هي بناوها مازالت. وشوفوا وتزيد تطلع وهي رايحة. وهنا لازم تستنى اللي يحبطوا باش تطلع، sinon ما تكفيش البلاصه، الدروج مضيق. كون تشوفوا دايرين كراسة الدروج هذا الكبار اللي يعياو يريحوا شوية ويكملوا الدرجة. لحقنا للقمه وراح تكون المفاجاة. انا لحقنا والله غير الدروج يقتل. إيه معليش ماشي خسارة فيكم خاوتي. اوه هاي من الفوق. شوفوا من الفوق تبان خلويه والله ما شاء الله عليك. من هذه الجهة هاي لك. احنا من قبل كنا لتحت، بعد جينا نمشو من هكذا. Witz ist ja der Reiz, dass man es auch selber macht. Ja, gut. Und man sieht es nicht so schön, wie wenn man jetzt so. Ja. Oh ja. Willst du noch eins machen? كيفاش يبراكيه، كيفاش يدور ويدور ومن بعد يجي من هكذا. راكو تشوفوا Guck mal. Schweiz, Österreich. هاك تشوفوا لهيها النمسا خوتي، النمسا. Guck, da mit Laufen 15 Kilometer bist du da. 15 Kilometer. Ja? Nicht viel, oder? Ja, so wunderbar. رانا حبطنا هنا تانيك لتحت كاينه قاعدة شابه، وزيدوا تانيك نزيد نمشي لكم منا شوية. المهم ما نزيدش نكمل الفيديو خوتي عزازي حبابي، الفيديو طويل بزاف، وكما نقولوا حاولت نوريكم كاعتك البحيرة هذه، يعني من الشرق للغرب، من الجنوب للشمال، يعني كاع البحيرة هذه، وهي ما تخلاصش على كل حال، جاية كي البحر كما قلت لكم، ما شاء الله كبيرة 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 بزاف. لحقنا وقت كما نقولوا نهاية الفيديو، ونوريكم في اخر الفيديو الجهة اللي من هنايا قبل ما نودعكم. المهم تحياتي لكم، عبدو ديزاد تحييكم من المانيا كالعادة. راني نزيد نجيكم فيديوهات شابين ان شاء الله، وبلايص شابين ومناطق اللي واحد ما عمره ما شافهم يقدر يتمتع معنا ونمتعوه، ماشي مشكل باطل يعني. ونوريكم بلايص اللي واحد ان شاء الله ما يعجزش باش يزورهم هكذا خوتي. ونعاود لكم باللي رانا في مدينة لينداو اللي جاية في ميونخ، والبحيرة اسمها بودنسي، أكبر بحيرة في أوروبا، والماء تاعها صافي صافي، والبط يعوم، ها البطة راهي تعوم، يعني السما صافية والدنيا هانية ما تخلاص. شوفوا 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 ما تخلاص. تحياتي لكم، نتلاقاو في فيديو مقبل ان شاء الله، والسلام عليكم. Schade, dass die Leute sind. Wallah, ich hätte mir jetzt auch was gekauft und hätte hier gechillt. Aber es ist alles voll. Aber diesmal muss ich nicht schneiden. Nicht unbedingt im Kino, aber mindestens klein. صافي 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 ما شاء الله. جنة جنة دايرين الشجرة، واحد يريح في الظل هنايا يتبرونزا، جنة. مقنين هدايا والله الله. هاوليك هاوليك هاوليك. عجب عجب، ما تفهم والو. على بالكم باللي هذا انا دوك ما فهمتش الى النوار تاع الصح ولا حاطينه هكذاك برك. سبحان الله. شوفوا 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 كيفاش يعني بلا عجز يشبح لك ويحط لك هنايا غرائب وعجائب، وكل شجرة ما تشبهش لخوتها. شوفوا، وحده دايرة هاك، وحده دايرة هاك، وهذه كي تضرب الشمس كيما نقولوا تلمع كيما نقولوا. شوفوا كيفاش. ما فهمتش انا هذه، بالك بالالومنيوم بالك ولا مصبوغه ولا.